السلام عليكم البنات، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ اش كتعاودوا؟ اش اخباركم؟ نتمنىكم ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم معايا في هذا الفيديو هذا ان شاء الله. البنات مرحبا بكم معايا، فيديو جديد ونهار جديد معكم البنات الغزالات. نتمنى من الله هكذا يعجبكم الفيديو ديالي. غادي نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. المهم هنا البنات كنت زايزه على سيدي بوزيد، شديت لكم هاد القطة هذه وطالعين اختي الوالدية. هنا البنات راه كنود المغرب شي شوية هكذا، خرجنا غادي للوالديه ان شاء الله هكذا نمشيو، غادي نشدو واحد الدار في الوالدية وصافي البنات. وقال لي راجل يلاه نمشيو نشوفوا الدار بعدا ونشوفوا واش عجباتنا او لا ما عجباتناش باش نشدوها، وغادي نضربوا دويره اختي في الوالدية. وها نتوما اختي معايا. المهم فيديو ان شاء الله شاهدوه من الاول حتى الاخر وغادي يعجبكم البنات. نتمنى من الله هكذا يعجبكم. وانا البنات راه فيما كنخرج راني كنحوصكم معايا. المهم انا مسافرة وتا انا كنتحوص وكنتسارى اختي وكناخذ حتى انا من الوقت ديالي وصافي، وكنشارك معكم هادشي اللي لقطات هكذا من اي مدينة هكذا مشيت وصافي. المهم البنات الفيديو ديال نهار الوالدية غادي نمشيو ان شاء الله الوالدية. هنا راه خارجين على اسفي، غادي قلت لكم ان شاء الله غنطلعوا الوالدية هكذا نشوفوا الدار. المهم ماشي الدار في الوالدية، الدار في الكرام الضيف، خديناها البنات في كرام الضيف. اول مرة غادي نشدوا الدار في كرام الضيف. كنت البنات كنمشي للوالديه كناخذ الدار هكا في الوالدية، ولكن الوالدية عامرة البنات. وهاد الدار هادي كنخليها لينا خال راجلي، كان غادي يشدها هو، ايوا صافي كتبت لينا حنايا. بصراحة ما كنتش عارفه راسي، كنت عارفه باغا غادي نمشيو للوالديه ولكن ما عارفاش اش من نهار، فهمتوا؟ ما كنت كام موجده اولا دايرة programme راسي هذا النهار غنمشي ولا، فهمتوا؟ عرفتي حتى جا راجلي قال لي يلاه زيدي لبسي بناتك ويلاه نمشيو نشوفوا الدار هكذا نشوفوها. ايوا صافي وقلت له انا ما قلتيش ليا ما عرفتوا البنات كيجي انا راجلي كيجيني على غفلة يا اختي، كيقول لي يلاه نوضي. شحال من مرة يا اختي كيديرها ليا اختي على غفلة. ايوا المهم البنات مشينا اختي لكرام الضيف، شفنا الدار وهانتوما اختي مع الفيديو. نتمنى من الله هكذا يعجبكم، تخلوا لي التعاليق ديالكم الزوينة ودوك اللايكات ديالكم اللي اكيد كتعجبني اختي. كثروا اللايكات، راه كتعجبني، راه لا كثرتوا اللايكات كيعجبني الحال، والله حتى كيعجبني الحال. واخا راه المشاهدة ناقصه في هذا الصيف هذا، كلشي تبارك الله دابا خارج، كلشي كيتسارى، كلشي كيفوج، واللي ما مسافرش راه العقبة العام الجاي ان شاء الله، ماشي نهاية العالم. هادشي اللي كاين البنات. ايوا هنا الدخلة اختي ديال الوالدية. المهم مشينا شفنا الدار البنات، غير ما صورتش معاكم، مشينا شفنا الدار صافي. مع كان معنا العائلة وداكشي، كان معنا خال راجلي وداكشي صافي. شفنا الدار صافي هكذا، شفنا بصراحة غير في التليفون كانت باقا عامرة، غير السيدة اللي كتكري الدار هي وراجلها وراتها لنا غير في التليفون. ايوا صافي البنات صافي عجباتنا، يلا شلنا la piscine شلنا المريح صافي. قلت لراجلي صافي زوينة. صافي المهم قلت له صافي زوينة. المهم انا البنات كنقلب على النقا، والله البنات النقا راه زوين، راه دخلنا بزاف ديال الديور في الوالدية وما كتلقايش النقا، والله ما كتلقايش النقا، ما كتلقايش داكشي اللي بغيتي نتيا. المهم هذه هي الدخلة ديال الوالدية كي قلت لكم. صافي شفنا الدار عجباتنا صافي، طلعنا هنايا نضربوا دويره، نديو هكذا البنات حتى هما يلعبوا، وغادي نضربوا دويره هكا في الوالدية وغادي نرجعوا لاسفي، حيت الوالدية بين اسفي راه البنات ما كاملاش، يمكن حتى واش ساعة اولا ما كاملاش كاع نص ساعة، يمكن شي نص ساعة اولا ساعة، والله ما عرفت. مع الطوموبيل راكم عارفين كتكوني غادية في الطوموبيل هكا مزيان وداكشي ما كنحسبش، يمكن غتكون شي ساعة او نص ساعة بحال كما ما بعيداش الوالدية بين اسفي، قريبه تقدري اختي تمشي تبحري، تكوني ساكنة غير في اسفي تبحري في الوالدية وترجعي في العشية ترجعي لدارك، فهمتوا البنات؟ راه بزاف تاع الناس اسفي كيهودوا، كتكون عندهم الطوموبيل وعندهم الدار في اسفي، كيهودوا كيتبحروا هنا، كيضلوا النهار كامل هما في الوالدية، وفي العشية كيطلعوا بحالهم. ولا بغيتي تجلسي وتشوفي الاجواء ديال الوالدية، يعني تعيشي فيها واحد 4 ايام اولا 5 ايام، راه كنجيو كنكريو فيها البنات. وكنخرجوا فيها وكنتساراو فيها. المهم هذا العام هذا الشياط نايض، الشياط يا اختي نايض الشياط. المهم في الاخر الفيديو غندير معكم جولة في الدار اللي كرينا. هنا فاش كنت جاية بالليل ما صورتش معاكم الدار، حيت قلت لكم البنات ما شفناهاش، باقيين كانوا فيها باقي الناس. اما فاش غادي نرجعوا في الصباح غادي نشارك معكم الدار، وهضرت معكم مباشره، فهمتوا؟ هضرت معكم مباشرة في الدار هكا باش كنت كندير لكم جوله، هضرت معكم البنات. المهم هنا كي قلت لكم الوالدية زوينة نقية، باش كتعجبني نقية البنات، الشوارع ديالها، الاحياء ديالها نقية تبارك الله. وتبارك الله عامرة عامرة عامره. مع دابا شهر 8 كاع الموظفين كاع كلشي كيكون خارج، فهمتوا؟ كتكون عامرة بزاف. وما كاينش، عرفتوا الناس اغلبية راه ما لقاوش الكرا في الوالديه. المهم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله وغادي نعاود لكم اشنو اختي وقع لينا منين خرجنا كملنا. المهم حنا كرينا البنات، كرينا 3 ايام في كرام الطيف. كرام الطيف هي قريبه للوالديه البنات، ولكن البحر ديال كرام الطيف عاوتاني راه زوين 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 بزاف البنات. عرفتي انا اول مرة غادي نمشي لكرام الطيف، والله الا اول مرة. اغلبية كنت كنجي للوالديه، كنجي للبحر ديال الوالدية ماشي للكاب. كرام الطيف ما عمرنا مشيت له، ولكن كرام الطيف راه زوين البنات. المهم فيديو الجاي ان شاء الله غادي نصور معاكم البحر ديال كرام الطيف ان شاء الله، وغادي نعاود لكم عليه، يعني الحاجة اللي فيه زوينة والحاجة اختي اللي فيه خايبة. المهم هنا كندير معكم فيديوهات باش حتى اي واحد هكا بغى يجي للوالديه ويشوفها يجي يا اختي ويشوفها، فهمتوا البنات؟ زوينة بصراحة زوينه، غير هو الكرا، كرا ما كاينش، والكرا طالع، ما كايناش 6000 وما كايناش 5000، كاينه من 8000 للفوق. ما الا لقيتي شي دار هكا دخلنا البنات اصلا، كتدخلي شي ديور هكا ما فيهم ما يتشافوا، حاسبين لهم واحد الثمن. المهم هنا كي قلت لكم غادي هنايا الكورنيش ديال الوالدية. هنايا فاش كنا طالعين الكورنيش ديال الوالدية، هنا عاوتاني كاينين الفيلات فايتين كرينا في هاد البلايص هادو البنات، قريب لينا البحر، كاين البحر وكاين الواد، الواد ملاقي مع البحر. المهم الناس اللي ماشيين للوالديه راه عارفين كاين البحر اللي كيكون شوية هايج، وكاين الواد ديال الوالدية كيكون زوين، كيعوموا فيه الوليدات. علاش الناس كيجيو ليه بزاف؟ كيمشيو داك الواد ديال الوالدية كيكون زوين، كيعوموا فيه حتى الوليدات، ما كتخافيش عليهم، حتى ملي كيدخلوا يعوموا ما كتخافيش عليهم، كتكوني مامنه عليهم. اما الا مشيتي للبحر كيكون شوية هكا المواج وداكشي، كتخافي على وليداتك وكتبقاي ديما ما انتيش جالسة على خاطرك، ديما نتيا راده البال، وحتى الا مشاو جيت المواج كتبقاي راده معاهم البال. وكاينين الوليدات اللي كيخافوا بصراحة البنات، والله مازال كيخافوا. المهم البنات هنايا جينا الالعاب، هنا حدا البحر، حدا الكورنيش هكا ديال الوالدية البنات. على الطلعة فاش كنا طالعين راه وريتكم كاينه واحد الشريطه وكاينه هاد البلاصة هادي فيها صحاب les huîtres. لقيتهم البنات سادين، صحاب les huîtres لقيناهم هكا سادين، فاتحين شي جوج اولا مع ثلاثة هما اللي فاتحين، اما في الصباح كيكونوا فاتحين كاملين. ملي كدوزي هكا مع الصباح في هاد الكورنيش هذا كيكون كلشي فاتح، وهاد ال parking هذا كيكون عامر هكا باللعاب، هكا الطوموبيلات، راكم عارفين الالعاب ديال الوليدات هاد البلاصة هادي. المهم انا عام الاول ما جيتش الوالدية، كنا مشينا لبلاد الشمال. عام الاول ما كتبش نجيو الوالدية اصلا، جينا تلهينا مع الرحيل وداكشي ديال عدوستي، صافي غير سالينا صافي مشينا طلعنا البنات، طلعنا هكا الشمال. الوالدية ما هوتش العام الاول، هذا العام هذا عجباتني لان تبدلوا فيها بزاف ديال الحوايج، ما خليت الوالدية في واحد الشكل وجيت اختي لقيتها في واحد الشكل، فهمتوا؟ عجباتني هاد المرة بزاف بزاف، غادية وكتزيان وكي قلت لكم غادي الثمن المهم على حسب الديور، على حسب النقاو، المهم شي حاجة هكا نقا راه ضروري كيكون الثمن مرتفع. ايوا صافي البنات، هذا ما كان، نتمنى هكذا يعجبكم الفيديو. المهم اي حاجة انا كنشاركها معاكم واللي كاينه كنصورها معاكم البنات، والله الا بعض المرات راه كنسى، راه شحال من لقطة دازت اختي ما صورتهاش معاكم، كنسى والتليفون معاك كيعمر هكا بزاف، صافي ما كنبغيش نكثر الفيديوهات هكا بزاف، كنقول صافي خلي الفيديوهات عاوتاني ما يكونوش حتى هما طوالين باش هكذا البنات. يتفرجوا اختي في الفيديوهات هكا الطوالين. ايوا شكرا لمتتبعاتي الغزالات الفنات النويويرات ديال هاد القناة، كنقول لكم نتوما هما القناة، نتوما هما كلشي. الله يحفظكم ليا والله يرحم لكم اختي الوالدين. كتعطيو من وقتكم، كتخليو ليا تعاليق زوينة وكتعجبني، اكيد راها كتعجبني، كنكون فرحانة. وكي قلت لكم راه واخا المشاهدة ناقصه ماشي مشكل، هادشي اللي كاين، الله يعاوننا وصافي مع القناة وصافي، هادشي اللي كاين البنات. وانا والله حتى كندير هكذا المستحيل باش نحط لكم هكذا الفيديوهات في الوقيته ديالهم. انا كنتسارى وانا كنحط لكم اختي في الوقيته. ملي كنشوف الدار هكا عامرة راكم عارفين ما كنقدرش نمونطي، ملي كنشوف الدار خاوية راه اختي راه كنمونطي صافي. هنا لعبات جانا اختي، لعبناها دخلناها لعبات راكم شفتوها، راه فاش كانت لعبه في داك القطار راه بنتي هي اللي صورتها ماشي انا. اما انا ملي كنكون كنصور البنات كنصور على العرض ديال التليفون، منين كيصوروا هكا بناتي كيصوروا على الطول صافي البنات. ايوا صافي تعشينا نيت في الوالدية ومشينا اختي لاسفي بتنا. جمعت هكذا حويجاتي هكا مع الصباح، الحويجات البنات راكم عارفين، حيت غفلني راجلي اختي، غفلني كان خرج هكذا يقضي واحد الغرض، حتى جا قال لك اختي نوضي يلاه الوالدية نشوفوا الدار ونضربوا دويره ونتعشاو تما ونرجعوا نباتوا هنا. وقال لي الصباح ان شاء الله راه جمعي حوايجك على خاطرك، نوضوا نفطروا وجمعي حوايجك صافي. دغيا البنات نوض جمعت حويجات بناتي، درت شنطه فيها حويجاتي، حويجات بناتي، راجلي. ايوا صافي وشدينا اختي الطريق، ها حنا شادين اختي الطريق. المهم هاد الطريق هادي اش غنقول لكم قريبه للكاب، هاد الطريق هادي قريبه للكاب، فتنا لاله فاطمة. واحد البحر حتى هو كيقولوا له لاله فاطمة، حتى هو زوين. بحر حتى هو سميتو لاله فاطمة. كاين الكاب وكاين كرام الطيف وكاينه الوالدية البنات، كاينه البدوزه عاوتاني كيقولوا واحد البلاصة كيقولوا البدوزه. المهم انا راه قليل هكا باش كنعرف الاسامي باش كنبقى عاقلة عليهم. هذه غندير لكم هنا جولة في الدار البنات، نتمنى من الله هكا تكون عجباتكم. وها انتم اختي مع الفيديو صافي البنات. كي قلت لكم البنات هذه هي الدار اللي كريناها هنا، جيت الوالدية هنايا. ها انتم الصالون، ها انتم البنات هذه الدخلة ديال الباب. هنا كاينه اختي التلفازه، هانتوما شفتوا اختي. المهم الدار زوينة البنات، الله يدير فينا مبرده. التلفازه هنا وصافي. هنا ندخل ان شاء الله هكا للدار. هنايا على اليسار ديالي كاينه الكوزينة، ها هي البنات. البنات غادي ندير معكم غير جولة خفيفة هكا في الدار وصافي. انا غادي باغا هنا نعمر اتاي. ها انتم اختي الكوزينة، شفتوا البنات كبيرة الله يدير زوينة ومتيسه صافي. هنا كنجي عند اليمين ديالي كاين بيت النعاس، ها هو بيت النعاس البنات. راه يلا جينا حطينا هكا الحويجات ديالنا. هنا عاوتاني كاين الماريو، ها انتم البنات كاين الماريو. هنا بيت النعاس البنات حتى هو راه عنده شرجم. بصراحة الدار كاملة هكا مفوجه. هنايا الطواليط، هنا البنات كاينه الطواليط. شوف لكم الضوء، ها انتم البنات هنايا الطواليط، اعزكم الله. صافي البنات هنايا الطواليط. هنا عاوتاني الكوزينة، هنا بيت نعاس، هنا كاين séjour اولا مريح اولا. ها انتم والله البنات راه كيف ما جينا قلت هكا الدار خاوية نصورها لكم. المهم الدار كبيرة تبارك الله. هنا الطبيله هكا فين ناكلو وداكشي، وهنا راه كاين la piscine. ها نتوما شفتوا هما ديال الدويره البنات. المهم دغيا درت لكم هكا جولة. المهم هنايا الكوزينة كتشوف هاد ال séjour هذا، ها نتوما البنات شفتوا. انا راه قلت لكم جينا حطينا حويجاتنا. ايوا صافي، هانتوما شفتوا الكوزينة محلولة على هاد ال séjour هذا، والصالون هانتوما كيبقى هنايا، كيبقى على الباب البنات. بصراحة زوينة الدار، نقية غزاله يا البنات. ايوا هنا اختي راه كاين البنات كيعوموا، هانتوما غير انا وبنياتي. ها نتوما البنات، عاوتاني هنايا كاين la piscine. عومو عومو. كاين تما عاوتاني الطبيله بالكراسه ديالهم، شفتوا؟ صافي كنصور. واخا بلاتي. هانتوما البنات، هذه البلاصة ديال la piscine زوينة البنات، شوفوا شوفوا مهويه، واحد الغربي زوين، والله الا واحد الغربي زوين. شوفوا هنا البنات، عرفتوا يلاه جينا لبسوا حوايجهم وبداو كيعوموا. هانتوما ايوا صافي، راه دوك الالعاب راهما كيمشيو في الحفيره، راه غادي يمشيو، جمعوهم. ايوا صافي البنات، نتمنى هكذا يعجبكم اختي هاد الجولة خفيفة ظريفة زوينة يا اختي، بصراحة عجباتني البنات، الدار زوينة. ودابا نقول لكم اختي الثمن يا اختي ديال هاد الدار. راكم عارفين الدار ملي كتكون كبيرة، دابا مع الصيف راه كتكون البنات كتكون هكذا غالية شوية. ايوا صافي البنات، هذا ال séjour اختي، ها انتم يا اختي، كاينه الجليسه، كاينه هنا الطبيله عاوتاني فين هكذا ناكلو. عاوتاني بغينا نمشيو للصالون، راه نمشيو للصالون البنات. هنا بيت نعاس عاوتاني، راه وريتكم هكا بيت نعاس، ما عرفتش الضو فين كاين. هنايا كاين الماريو، من راه يلاه كندخلت هكا ال sac ديالي وداكشي. المهم هنا الضو ما كايناش الاضاءة، حتى التليفون بيسكت ليا البنات، وداك علاش قلت لك ندير لكم جولة ما حد الدار هكا خاوية. راجلي مشى غير يتقدى هكا شي حاجة. ايوا صافي ها نتوما اختي، وهادي انا. هانتوما البنات، هادي انا اختي. المهم هاد الكسيوه هادي لبستها زوينة البنات، عرفتي واسعة مبرده يا اختي، مبرده مبرده. ايوا هانتوما يا اختي، هانتوما معايا. المهم اي حاجة هكا درتها ان شاء الله راه غنشاركها معاكم. نتمنى هكا يعجبوكم الفيديوهات ديالي ان شاء الله مع العطلة الصيفية يا اختي. ايوا هانتوما الغزالات ديالي، كوزينه زوينة كبيرة، المهم فيها الكوكوت، فيها الطاجين، هنا جبنا الخبز. ايوا صافي، فيها الطبيصلات، فيها الكيسان. انا راه غادي قلت لكم غنعمر اتاي. ايوا صافي البنات، هادشي اللي كاين. الثلاجة انا خشيت فيها هكا تقديه كتجبنا معانا، وهنا جبت معانا الحليب درتو يبرد. صافي البنات. ايوا اختي تتقولوا لي اختي في التعليق، واخا كي جاتكم اختي الدار، خليو لي في التعليق ديالكم البنات. هذا الصالون اختي، صالون زويون. حتى البلاصة ديال التلفازه زوينة البنات، شفتوها زوين الديكور ديالها. المهم الدار تبارك الله لقيناها نقية البنات، والله الا غزاله. شفتوا ندير لكم اختي التصويره ديال ال miniature. يلا البنات، نتمنى هكذا يعجبكم الفيديو ديالي ان شاء الله. وانا اي حاجة هكا درتها اختي غنشاركها معكم. انا غنحاول انني هكذا نبقى نهضر في الفيديو. انا دابا على حسب الصداع البنات. المهم راني صايبت هكذا التليفون ديالي، داكشي علاش غبرت عليكم هكذا في الفيديوهات ان شاء الله. واي حاجة هكا صورتها راه غنشاركها معكم ونهضر نيشان باش من نجي المونتاج صافي غير نقاد الفيديوهات ان شاء الله ونلوحهم ليكم ان شاء الله يا ربي. ايوا اختي ها نتوما شوفوا la piscine، شوفوا اختي تجلسي هنا، الوليدات اختي كيعوموا، والله الا زوينة البنات. المهم الدار غزاله زوينة، والثمن البنات كريناها البنات ب 16000، 16000 النهار، 16000 النهار اختي. اي قلت لكم راه غالية. ولكن راه مولاها راه كيكريها ب20,000 درهم، ولكن كيعرف هكا العائلة وداكشي، ونقص لينا حيت كراو عنده العائله. صافي نقص لينا، خلاها لينا ب16,000 البنات. ايوا هذا ما كان. راكم عارفين الدار ملي كتكون كبيرة ومأثثه وزوينه، وخصوصا كيكون فيها la piscine، كتكون شوية زايدة في الثمن البنات. ايوا هذا ما كان. يلا البنات، ها نتوما معايا ان شاء الله. هديه جبت غير هكذا، جبنا السكر هنا، جبنا madeleine، جبت بنات معايا الفرماج هكا من الدار، وهنا راه جبت ال gaufre البنات. هنايا حتى ال gaufre هانتوما جبتها معايا، ضروري كنبغيوها اختي، كتبرد علينا. انا جبت ال gaufre هانتوما، وحده كنت بادياها وحده جبتها. ايوا صافي، وهنا madeleine للبنات. هذا اتاي، هذا السكر اختي، هنا اتاي كنعمر فيه. هنا راه جبنا معانا الخبز وصافي. وهنا راه جبت معايا هنايا الحليب على حسب غبره، على حسب ال gaufre البنات، شفتوا. وهنا جبت الصابون هكا بغينا ندوشو، وانا جبت معايا اصلا حوايج الصابون وداكشي باش هكا ندوشو وصافي. هذا خبيزه البنات باش غادي نحط لهم هكا ياكلوا. المهم جينا البارح البنات، جينا البارح هكذا بالليل، شفنا هكا الدار البنات، شفنا البنات الدار وطلعنا هكا الوالدية تعشينا. والصباح فقت هكذا البنات، سمعت هكذا الحويجات للبنات وداكشي اللي غادي شحال غادي نجلسوا البنات، راكم عارفين. جمعت هكذا الحويجات وصافي وخرجنا. ما عقلت معاش خرجنا، واش 12 واش الوحده، والله ما عقلت البنات. ايوا صافي البنات، هادشي اللي كاين. المهم اي حاجة راه غنشاركها معكم البنات. ايوا صافي البنات، خليتكم اختي مع الجولة. قولوا لي كيف جاتكم الدار. المهم البنات زوينه، كيف قلت لكم كنقلبوا اختي على النقا، النقا هي هو كلشي، النقا اهم حاجة. كي قلت لكم كاين اللي كتلقاي الدار مسخه ما فيها ما تدخلي تعيشي فيها، تجلسي فيها ديك 3 ايام او 4 ايام، وطالعه في الثمن. والله مازال هاد الدار هادي كريناها البنات كي قلت لكم ب 16,000، راني ذكرت لكم الثمن في الجولة، وكتستاهلها بصراحه. كلشي فيها الماعن لقينا فيها كلشي. حاجة وحده اللي ما لقيناش هو النشير، هو النشير اختي، هو داك هو المشكل. اما فيها الدوش، فيها كلشي، ما لقينا فيها حتى شي حاجة خايبة، غير النشير ما لقيناش فين نشرو حويجاتنا هكا نشار وداكشي. صافي هنايا غير ساليت معاكم ديك الجوله، عمرت اتاي، شربنا اتاي، عطيتهم ياكلوا بما جا هكا راجلي. صافي دانا هكا تغدينا، شدينا هكا كل واحد شنو، حنا شدينا الدجاج هكا محمر، البنات شدوا اختي همبرجر. ايوا صافي، هذا هو الفيديو ديالي. نتمنى من الله هكذا يكون عجبكم، نكون هكا استفدتوا معايا في الفيديو. واللي بغى يمشي اختي الوالدية سيروا اختي الوالدية، راه زوينة تبارك الله، فيها ما يتشاف. دابا المعرض كاين السيرك تبارك الله، الدنيا عامرة مفجه اختي، والله حتى مفجه. سيري اختي السراي واحد اليومين او 3 ايام، حنا الدار البنات شديناها 3 ايام. ايوا هذا هو الفيديو ديالي، نتمنى من الله هكذا يعجبكم. مع.